السلام عليكم. غندخلوا لاول درس في الكهرباء، هو لو سيركوي الكتريك سامبل. لو سيركوي يعني الدارة الكهربائيه البسيطه. من بعد ما درنا مدخل على الكهرباء وعرفنا ان الكهرباء المنبع ديالو هو الحركه ديال الالكترونات، يعني لي اسوسيو او موفمون دي الكترون. وقلنا ان هاد الحركه ديال الالكترونات كتكون ناتجه على على الاحتكاك، يعني نقدروا نولدوا الكهرباء من خلال الاحتكاك. قلنا بعض محطات، ذكرنا بعض محطات ديال توليد الكهرباء بحال الطاقة الشمسية، الطاقة الريحية، هضرنا الطاقة الحرارية والطاقة النووية. إذن هادو كلهم محطات كنولدوا فيهم الكهرباء من خلال الاحتكاكات. إذن هاد الحركة ديال الإلكترونات قلنا كتعطينا تيار كهربائي. اذا هاد التيار الكهربائي مثلا عندنا كنحاولوا اننا نخزنوه في واحد المولدات. اذا عندنا هنايا واحد العمود، اذا اللي كتعرفوا كيكون عنده واحد القطب اللي هو موجب وقطب سالب. اذا هذا كيحتوي على تيار كهربائي كيتسمى سورس دو كورون، يعني منبع ديال التيار. نقدروا نسميو هذا الجهاز اللي كيكون منبع التيار كنسميوه ان جينيراتور، يعني مولد. كاين العنصر الثاني اللي كيستقبل لنا هذا التيار الكهربائي، مثلا هنا عندنا مصباح، يقدر يكون تلفاز، ثلاجه. اذا كيتسمى هذاك ريسبتور، يعني مستقبل للتيار الكهربائي، ريسبتور دو كورون، مستقبل التيار الكهربائي. نقدروا نكتفيو غير بجوج ديال العناصر، ولكن حنايا باش نصايبوا واحد الداره كهربائيه كامله كيخصنا ضروري نديروا 4 ديال العناصر. شنو هما؟ اذا كنزيدوا قاطع التيار، سيتان انتربتور، قاطع التيار انتربتور دو كورون، ونربطوا هاد العناصر ديال الداره بواحد الاسلاك ديال الربط، دي فيل دو كونيكسيون. اذا الا لاحظتوا مثلا هاد العمود كيحتوي على مربطين، هاد المربطين اذا كيتسموا لي بورن، دو بورن. اذا كذلك المصباح كيحتوي على مربطين، هاد المربط الاول والمربط الثاني. قاطع التيار كيحتوي على مربطين. اذا هاد العناصر اللي كيتسموا واللي عندهم مربطين كيتسموا دي ديبول، ثنائيات القطب. اذا شنو هي ثنائيات القطب؟ هي عناصر كهربائيه تحتوي على مربطين. اذا les dipôles sont des composantes électriques qui possèdent deux bornes. اذا بما انهم كيحتويو ليا على دو بورن، اذا كيكونوا ليا واحد الحلقه. اذا قلنا هاد لي ديبول، سواء كان لا لامب او لا بيل او لانتربتور، اذا قلنا هما دي كومبوزونت كي سون دي ديبول. اذا الا ربطناهم مع بعضياتهم كنكونوا واحد الحلقه اللي هي اون بوكل. اذا لو سيركوي الكتريك فورم اون بوكل، الدارة الكهربائية البسيطة تكون لنا حلقة، اون بوكل. اذا شنو قلنا العناصر ديال الدارة الكهربائية البسيطة؟ اذا كيكونوا 4. كيكون عندنا منبع للتيار اللي هو سورس دو كورون، اولا كنسميوه ان جينيراتور اللي هو مولد. شنو كيكون الدور ديال هاد السورس دو كورون؟ كيعطينا التيار، هو اللي كيزود هاد الدارة بالتيار. اذا كي برودوي لو كورون الكتريك، يعني ينتج التيار الكهربائي. كاين امثله، ما كاينش فقط هاد لابيل، نقدروا نستعملوا اون بيل اولا ان باتري، بطاريه، اولا بواط داليمونطاسيون. هاد لا بواط داليمونطاسيون كتكون في بعض الاجهزه الكهربائيه. اذا كتكون مثلا في لو بي سي بورطابل، مثلا كتكون واحد العلبه التغذيه كتزود هذاك الجهاز بالتيار الكهربائي. اذا الدارة الكهربائيه فيها ان جينيراتور، ان ريسبتور اللي هو مستقبل، ريسبتور دو كورون يعني مستقبل التيار. اذا celui qui utilise يعني هو الذي يستعمل التيار، utilise le courant électrique. مثلا اذا حنا عندنا هنا المصباح، مثلا يستعمل التيار الكهربائي، لا لامب. مثلا مثل اخر لا تلفزيون، لو موتور يعني المحرك، les appareils électroménagers يعني الأجهزة الإلكترونية، يعني الأجهزة المنزلية. عندنا كذلك ان انتربتور يعني قاطع التيار. شنو هو الدور ديال هاد قاطع التيار؟ هو يا اما كيوصل لنا التيار بالدارة بالتيار الكهربائي، اولا كيفصل الدارة عن التيار الكهربائي. اذا il permet d'ouvrir يعني فتح، et fermer اولا اغلاق لو سيركوي الكتريك.
مثلا حنايا هاد قطع السير يا اما كان نوضعوه في الموضع ديال الغلق اولا الموضع ديال فتح الدارة الكهربائية. العنصر الرابع لو كاتريام إليمون دو سيركوي إلكتريك هو لي فيل دو كوليكسيون، يعني أسلاك الربط. إذن باش نربطو بين هاد العناصر ديال الدارة اللي هما كلهم دي بول يعني ثنائيات القطب، كنحتاجو أسلاك. السلك كيكون من المربط الأول ديال العنصر العناصر، من المربط الثاني للمربط الأول مثلا العنصر الآخر، ومن المربط الثاني ديال العنصر مثلا الثالث. اذا هاد اسلاك الربط كتربط لنا ما بين العناصر وما بين المرابط ديالها بجوج. اذا شنو هو الدور ديال لي فيل دو كونيكسيون؟ سي ريليي يعني ربط لي ديفيرونت كومبوزونت دو سيركوي، يعني ربط مختلف عناصر الدارة. دابا كيفاش يمكن لينا نمثلو هاد الدارة الكهربائية؟ هاد تمثيل هاد الدارة هادي الا بغينا نشوفوها في الشكل الحقيقي كتكون بحال هاد الشكل، تقدروا تصايبوا بحالها نتوما في الدار. اذا هنا عندنا ان جينيراتور اولا بطاريه، هذا مصباح، وهذا انتربتور قاطع التيار، وهادو اسلاك تقدروا تصايبوها. الا بغينا نمثلوها يعني نعطيو كل عنصر من عناصر الدار نعطيوه واحد الرمز اصطلاحي كنسميو ان سيمبول نورماليزي، يعني رموز نظاميه يعني متفق عليها عالميا. شنو هي هاد الرموز؟ اذا مثلا حنا المصباح لا لامب عطيناها هاد لو سيمبول، لا بيل او العمود عطيناه هاد لو سيمبول. نقدروا نزيدو القطب الموجب هو اللي كيكون كبير والسالب هو اللي كيكون صغير. اذا هنا هذا اللي طويل موجب بوزيتيف، لا بورن بوزيتيف، والسالب هو لا بورن نيجاتيف. قاطع التيار الانتربتور كنعطيو هاد الشكل، يا اما هاد الشكل هذا كيتسمى ان انتربتور اوفير يعني مفتوح، وكتكون المصباح يعني الى ايتان يعني منطفئ، او لا الانتربتور فيرمي قاطع التيار مغلق كيكون المصباح مشتعل او لا مضيء. اذا هنايا هاد القاطع التيار يسمح بمرور التيار، اذا il permet le passage de courant. هنا الانتربتور il ne permet pas le passage de courant، اذا هنايا كيكون عندنا كيمرش التيار. هنا عندنا السيركوي هذه كنسميوها دارة كهربائية مفتوحة، سيركوي اوفير. لا لامب اي ايتان، يعني علاش سيركوي اوفير؟ حيت المصباح منطفئ، لا لامب ايتان منطفئ. اذا هنا كنقولوا لو كورون نو سيركول با، ان التيار لا يمر. بالنسبه للحاله الثانيه سيركوي فيرمي، دارة كهربائية مغلقة. علاش مغلقة؟ باسكو لا لامب بغي يعني تضيء. وعلاش قلنا لا لامب فغي؟ حيت لو كورون باس، اولا كنقولوا لو كورون الكتريك سيركول يعني يدور في الدارة. اذا نقدروا نشوفوها في الحقيقه، تقدروا تصايبوها حتى نتوما. اذا هنايا الدارة لو سيركوي اي فيرمي، الدارة مغلقة، وفي الحالة الثانية هنايا مغلقة فيرمي، هذا هو الانتربتور. لان هنايا دابا رديناه اوفير، حلينا الدارة لو سيركوي اي اوفير، اذا ما كيبقاش المرور ديال التيار، لو كورون نو سيركول. نكملوا الفقرة الثالثة، لي كوندكتور اي لي زيزولون. لي كوندكتور هما الموصلات، لي زيزولون هما العوازل. اذا كنخليو نفس لو سيركوي الكتريك بريسيدون، غير كنزيدو هنايا واحد الماتيريال فواحد لو بوين اونتر لو بوين ا et B. هاد لو ماتيريال il peut être conducteur et il peut être isolant. اذا par exemple si on utilise في هاد لو ماتيريال ان ماتيريال اون بوا مثلا من الخشب، اذا غادي نديرو جوج ديال الاسلاك وغادي نديرو بلاصه واحد السلك غادي نديرو مثلا الخشب. واش الخشب غادي يسمح بمرور التيار؟ اذا الا سمح لينا بمرور التيار غادي نقولوا سي ان كوندكتور. وباش نعرفوا كوندكتور اذا لا لامب بغي، اذا هذا المصباح غادي يضيء سيضيء. وإلا ما سمحش لينا بمرور التيار اذا غادي نقولوا سي ان ايزولون، وفي هذه الحاله غادي يكون المصباح منطفئ. اذا سي لا لامب اي الومي، الى المصباح مشتعل، لو ماتيريال تيستي يعني الماتيريال يعني
الأداة المستعملة تستي كوندوي لو كورون، يعني كوندوي يعني تسمح بمرور التيار لو كورون. هي un conducteur électrique يعني موصل كهربائي. شنو هما الأجهزة أو المواد، شنو هي المواد اللي كتسمح بمرور التيار؟ لي ميطو يعني الفلزات بحال لو فير حديد، ألمنيوم. كاينه ماده اخرى كتسمح بمرور التيار هو لو دو روبيني، يعني الماء ديال الصنبور. اذا مثلا الى خدينا هذا السلك وهذا السلك ودرناهم في واحد الاناء فيه الماء على هذا الشكل، عندنا داك الاناء فيه الماء، اذا هذاك الماء غادي يسمح بمرور التيار، اذا غادي يكون تيلعب الدور بحال واحد قطعه ديال الحديد. في الحاله الثانيه سي لا لامب غيست ايتان، الى المصباح بقي منطفئا بحال هذا الشكل هذا، اذا لا ماتيير يعني هذيك الماده تيستي الماده المستعمله نو كوندوي با، يعني لا تسمح بمرور لو كورون التيار. اذا الا كانت لا تسمح بمرور التيار سي ان ايزولون، يعني عازل كهربائي. شنو هي العوازل الكهربائيه؟ شنو هي المواد التي لا تسمح بمرور التيار؟ هي لو ديستيلي، كنا شفنا شنو هو لو ديستيلي، يعني الماء المقطر، مش بحال الماء الصنبور. الماء الصنبور كيحتوي على بعض المواد، الماء المقطر ما كيحتويش على مواد، اذا هو جسم خالص، اذا فهو عازل. لو فير كذلك ايزولون، لو بوا كذلك ايزولون، لو فير الزجاج، لو بوا الخشب. الفقرة الثانية أو الأخيرة من الدرس هي لا شين كوندكتريس دي لامب، يعني السلسلة الموصلية في المصباح. إذا المصباح كيف الشكل ديالو؟ إذا هذا هو الشكل ديال المصباح. قلنا أن المصباح أو لا لامب ستان ديبول، يعني ثنائي قطب، عنده مربطين. فين هما هاد المربطين؟ المربط الأول هو هذا اللي كيتسمى لو بول سنترال أو العقب، والمربط الثاني هو هذا اللي كيتسمى لو كولو، اللي هي القاعرة. اذا هاد القاعرة هذه تقدر تكون من هاد الجهه، هي داك الجزء اللي كيكون اصفر في المصباح، وتقدر تكون حتى من هاد الجهه. صافي، اذا هي هذه عاوتاني هي لو كولو. اذا عندها مربطين، المربط الاول هو لو بلو سنترال، المربط الثاني هو لو كولو. اذا الا دخلينا التيار من هنا منين كيدوز؟ اذا اولا تيكون عندنا واحد العنصر هنايا اللي كيكون عازل للتيار ما بين هاد العاقب وهاد القاعره، اللي هو تيكون من الزجاج فيغ نوار، زجاج اسود. كذلك هاد الاسلاك هذه كتمر من واحد الجهاز، واحد الممر، هذه هي الاسلاك اللي كتكون موصله. كاينه هاد السلك من هنا وهاد السلك من هنا، تيتسموا دي تيج ميطاليك، يعني اسلاك فلزيه او لاصق ساقان فلزيتان. ساقان تيج ميطاليك يعني ساقان فلزيتان، كيكونوا من هنا ومن هنا. شنو بيناتهم؟ هنايا كاين واحد السلك ستان فيلامون اون تانغستان، يعني واحد السليك مصنوع من واحد الماده فلزيه كتسمى لو تانغستان. هاد المصباح كتكون فيه واحد الزجاجه من الخارج، زجاج يعني عازل كهربائي، هي اللي كنسميوها حنا حبابه، سي اون امبول كتكون مصايبه من لو فيغ. هاد الماده اللي دايز منها هاد الساق اللي كتمرر لينا التيار اللي هو السلك، هاد الماده اللي دايز منها من هنا هي كتكون مصايبه من لو سيمون، يعني من اسمنت سيمون. كاينه من هنا وكاينه من هنا كذلك، هادو اللي بالنقط. باش نفرقوا ما بين هاد الساقين الفلزيتين كنستعملوا واحد الخاتم هنايا كيكون ملصقينه من هنا ومن هنا، كيكون مصايب من اون بيرل، يعني من واحد البلورات، يعني من زجاج.
بيرل يعني بلورات. ما بين هاد السليك لو فيلامون وما بين هاد لومبول اللي هي الحبابه كيكون واحد الغاز انيرت، واحد الغاز اللي هو نادر كيسمح بمرور اولا بالانتشار ديال هاد يعني في المصباح ملي كيمر لينا التيار الكهربائي كيتوهج هاد السليك اللي كيعطينا يعني الضوء.